اش اخبار الميدان اليوم؟ بخير، الاشغال متقدمه. شوفي هذيك الصرحه، واضحه. مزيان بزاف. ايه، غادا نكملوها. انا معاك حتى نكبروا المشروع ديالنا. معاك حتى الاخير. انا معاك حتى نكبروا المشاريع ديالنا. حتى انا معاك حتى الموت، هذا وعد مني. شوف هنا، خاص نغيروا التصميم. نعم شفت، خاصنا نعاودوا التنفيذ. مزيان، غادا نبداو الشغل. واخ، هادشي مناسب. عندك غير يجي شي نهار تسمح فيا. سكينه، يلا سالينا العرس، دابا خاصنا الوليدات. واش ما خباركش انا حامله؟ اه، هذا خبر زوين بزاف. ايه، الحمد لله. الله، سكينة حامل والعمال فرحانين. لا لا. العمال، غندير لكم مناسبة الفرحة اللي خبرتني سكينه. العمال، خدموا مزيان، الناس باغا الشقة ديالها. يلا سربيو دغيا. خدموا مزيان، يلا دغيا، يلا نطلعوا الفوق نشوفوا الشغل. واخا، الخطط معايا. تقدم مزيان، غير خاصنا نراقبوا السلامه. غنطلبوا تحديث. السلام عليكم، الاجور جاهزه. نعم، تفضلوا خذوا فلوسكم. شكرا بزاف، الصحة. مرحبا بكم، عاونونا في الخدمه. انا سكينه، المتابعين ديروا الاشتراك باش يوصلك ديما الجديد. الى الحلقة المقبله. العمال، تهلاو، مع السلامه. تهلاو، مع السلامه.